5 أنواع شخصيات القرب منهم بيضعف مناعتك النفسية. أول شخصية الشخص المنتقد اللي دايما بينتقد تصرفاتك وبينتقد أفعالك وبينتقد أي حاجة أنت بتعملها وبينتقد الغير كمان. يعني مثلا كده لو انتوا قاعدين في مكان تلاقيه بينتقد الناس اللي قاعدة في المكان واحد واحد. الشخص ده بيصدر كم طاقة سلبية مش طبيعية. لو في حياتك شخص بينتقد كل حاجة انت بتعملها وشايف ان كل حاجة انت بتعملها مش كويسة، حاول تبعد عنه. 2 الشخص الشكاي اللي دايما طول الوقت بيشتكي من الناس اللي حواليه، كل لما تقعد معاه يفضل يشتكي لك من ظروفه ومن الناس اللي حواليه ويفضل يحكي لك في مشاكله. الشخص ده اكتر شخص ممكن يضعف مناعتك النفسيه ويحملك بكم طاقه سلبيه مش طبيعي، لان الشخص ده دايما حزين، فكل لما تقعد معاه بيحسسك ان مفيش حد في الدنيا حلو، وعلى المدى البعيد بتلاقي نفسك بتفقد ثقتك في كل الناس وانت ما تعرفش اصلا انت فقدت الثقه دي ازاي وليه. ثالث شخصيه الشخصيه النمامه اللي دايما بيخوض في اعراض الناس ويجيب في سيره الناس طول ما هو قاعد. الشخص ده بيكون كل حياته شغله الشاغل هو الناس، فبتلاقي نفسك انت كده اوتوماتيكلي بعد فتره اتاثرت بيه وابتديت تكون شبهه. ابتديت طول ما انت قاعد كده بتجيب في سيره الناس وما تعرفش تقعد مع حد هو ما بيحبش النميمه. فلو في حياتك شخص نمام حاول تبعد عنه. رابع شخصيه الشخصيه اللي دايما تقلل من الحاجه اللي انت بتعملها. يعني مثلا كده لو انت عامل حاجه انت شايف ان الحاجه دي كويسه جدا، حاسس ان انت حققت حاجه كبيره، فتروح تقعد معاه يحسسك ان الحاجه اللي انت عملتها دي ملهاش قيمه. يقول لك ايه يعني اللي انت عملته ده، ويبتدي يقارن نفسه بيك، ده انا عملت كذا وكذا وكذا وانت ما عملتش. فالشخص ده بتلاقيه دايما بيعلي عليك عشان يبان احسن منك، ويقلل من اي حاجه انت بتعملها علشان يبرز الحاجه اللي هو بيعملها. معظم الشخصيات اللي زي دي بيبقى جواها حقد مش طبيعي، بلس ان هو بيخلي صورتك تتهز قدام نفسك، وبيحصل لك حاجه اسمها الادراك السلبي، اللي انت بتكون صوره سلبيه ذاتيه عن نفسك وتحس ان كل حاجه انت بتعملها ملهاش قيمه. فلو في حياتك شخص زي ده حاول برضو تبعد عنه. خامس شخصية وأسوأ شخصية ممكن تدخل معاها في علاقة أو يكون في حياتك الشخص السوداوي اللي دايما شايف الدنيا كلها سودة، دايما شايف المستقبل اسود، دايما شايف مشاكل البلد، عينه مغناطيس سلبيات فقط لا غير، فتلاقيه دايما بيقولك على الحاجات السلبية. الشخص ده مع الوقت هتلاقي عقلك انت ابتدى يكون أفكار سلبية عن البيئة اللي انت عايش فيها أو المجتمع اللي انت عايش فيه، فبالتالي مش هتعرف تحقق أي حاجة من اللي انت عايز تحققها. كمان الشخصية دي بتبقى محملة بكم كبير جدا من الأفكار السلبية عن الناس وعن الدنيا وعن المجتمع. فلو في حياتك برضو شخص زي ده حاول تبعد عنه. كل الشخصيات دي لما بنقعد معاها على اللونج تيرم أو على المدى البعيد بنلاقي نفسنا مناعتنا النفسية قلت، فبتلاقي نفسك بتحبط كتير، بتزعل كتير، أي حاجة تحصل ممكن تأثر فيك حتى لو كانت حاجة تافهة ما كانتش بتأثر فيك زمان، لغاية لما توصل لحالة اسمها البيرن اوت أو الاحتراق النفسي. وده طبعا بعدها انت بتوصل لاكتئاب وانت مش عارف اصلا الاكتئاب ده انت وصلت له ازاي وليه وامتى. انا عارف سؤالك اللي جاي، طب لو الشخص ده حد من عيلتي او حد من الشغل عندي ومش عارف ابعد عنه، في الحالة دي بتحاول تبعد عن الشخص ده نفسيا. يعني ايه؟ يعني تحاول ما تدخلش معاه لا في مناقشة ولا في جدال ولا تروح تقول له حاجة انت عملتها وشايف ان الحاجة دي كبيرة. حاول تتجنب الشخص ده حتى لو معاك في الشغل، حتى لو في عيلتك. التجنب النفسي للشخصيات اللي احنا مش عارفين نبعد عنها او الشخصيات دي مفروضة علينا في حياتنا بيكون مهم جدا. فلو معاك حد في عيلتك او في بيئة العمل اللي انت شغال فيها من الشخصيات دي حاول تبتعد عنه نفسيا وبلاش تتدخل معاه كتير علشان مناعتك النفسية ما تضعفش وتوصل لدرجة الاحتراق النفسي. فما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو وشير لو عايز تفيد غيرك، وتقول لي في الكومنتات هل في حياتك اشخاص من دي ولا لا، ولو في بتتعامل معاهم ازاي. سلام.